السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرت كم نجا كيساني الحمد لله أنك كوتي قالت ربي عافيان كيسان كمي ورونا من تبرور دفتني سشمار كفوني كم جرتو وندما كيسانو من تفكتانو سولين قودين نجي نكو كان كابجا جالا سنبرا وجتشا هرانتنا ما شاء الله نتكلم هدو تكا مكسسي وكان مو قرصي رتج في هذا من دليتني وانا كان سلبا ساعتي دي راسني تنفلني دقيقة أمراض كيسو كل دليتني ما شاء الله تليادا أبا في هذا ما نسنجل هدو تكا كامي وادا أكبر بعدني في هذا مو دليتني ما في توجيني أنا مو في هذا ميني لا في بربريني ما شاء الله بالعافية هدو تكا كامي وروني ماتي نافين تاين ماتي نافتا سنجل وروني نافتا كنمو غلطو ما الفادا هدو كبجما فيديو كي يمو سن توليتين جدي سبسكرايب لايك شير نا غدانا ججبيسا يا دك ابدنمو كومنتين بنادا الفادا سنجدا الرافا يدما فيديو براتنا نقول تدي بنت ترتي غاري سني كاتو